وبركاته. من قناة إكسترا مقطع جديد. السلام الله وبركاته. من قناة إكسترا مقطع جديد. مقطع راح يكون عن تحدي الحلاوة الحامضة. هنا نورة حتى يضرب وفهد هذا الخنزير. خليكم مع المقطع. قبل كل شيء اللي يقول وش في صوتك أنا مزكم. يلا نبدأ التحدي. وهذه الحلقة حاولنا ببصص. لا هذه شوك. لا كذا ها. شوك. الله عليك. يلا خلاص خلينا نخليك الحلاوة. عندنا وردي وأحمر واخضر بس. وردي دقيقة قبل كل شيء قناتي طبعا آخر مقطع نزلته راح يكون تحت في الوصف. نبدأ. يلا نبدأ الحين. كل واحد جهز له حلاوة. أنا بأخذ الأخضر. ما أحد. هذا بأي مكان؟ كرز. وهذا الورد الكرفي. وانا أحسب الفراولة. الورد الفراولة. احلفي والله. ما أدري لا الفراولة. هنا هذه صورتها. بسم الله. لونها أبيض. بسم الله. لا حد ياكل. رب. إذا طبعا إذا فتحتوه راح يصير جلي. حطوا هنا الكيس. لا عشان اللي خلى فيه عقاب. يلا. اللي يبلعها لا تجي نقطة. لا واللي يتفل ناكلها اللي يتفل حامضة يعني يتفلها خسران. آخر واحد واللي ما يتفلها له نقطة. والعقاب اللي هو يسوي 10 من الظهر. لا ضغط خلاص. يعرفون خلاص. المهم طبعا من داخل جلي ومن برا كذا. من داخل جلي على اللون اللي هذا يعني أنا خذيت وردي داخل جلي شكل لونه وردي. كلنا فراولة. أنا 1 2 3. بسم الله. مرة حامض وطعمه مخنز. الحمد لله. اتفل. الحين طعمه حلو. الحين عادي. هو تاكله أول شيء يجيك حموضة بعدين تروح. بعد مرور 3 دقائق. طيب الحين قعدنا 3 دقائق مدري 4 دقائق. احنا قاعدين نطبخها. الحين ناخذ خضراء. تحداك سويت باللون الخضراء أنا. اصبر. أقول الخضراء امسك. أنا نقطة. فهد نقطة. نور نقطة. فأكلنا نقطة واحدة بس. والحين راح ناخذ وش ناخذ بالتفاح. اللي بالتفاح. التفاح الأخضر. يكتفونه بالجوز الهند صح؟ هذا هو التفاح. دقيقة. ما يوضح. لا بدي. هذا هو التفاح. دقيقة. هذا هو التفاح. كلها لونها أبيض. بس أنا حطيت فلاش طبعا عشان تشوفون الأنواع. دقيقة. هذا التفاح. وهذا هذا الكرز مثل شايفين. ولكن قبل شيء فراولة. هذا هي. تمام يلا. أهين. شنو نقول الميزة؟ يلا. رجعت لكم. فالحين رجعت لكم بعد ما شفتوا الأنواع. فالحين راح ناكل الأخضر اللي هو بالتفاح. فدقيقة. افتحوه أنا ما فتحته الحين. أنا فتحته. فعلا. مجهزينها. أنا والله رجلي توجعني اليوم الصباح رجلي توجعني.
ترى حنا مصورين الفيديو هذا غاصبين يعني عشان بس ما يخلص حلقة. المهم دقيقة. أنا اللي غصبت. دقيقة. سمينة. الحين هذا كذا من داخل. وهذا الأخضر. ايه الأخضر هذا هو. المهم هذا الحامض اللي مرة. فواحد. لا مو محمد والله. كذا. اللي هذا الشيء. لا 1 2. الحين ما كلاته. سوري. ما حامض. في حد تفل؟ لا. أنت بس. أنت. هشوف. هذا وايد قديم. نفس ما قلنا لكم إن أول ما تاكلون يصير حامض بعدين خلاص يخف. أنا خلاص خاف. أنا خلاص راح. ولا بعد. الحين الحين 2. لا. فاهم الحين الأحمر هذا. لا. المهم اللي بالكرز طبعا معروف إن الأحمر هو مرة حامض. فراح نشوف يعني. يلا. وقت شوي عشان نفتح. نبدأ الحين شوية. حنا قبل ما نبدأ المقطع كنا ما نبي نصورها، كنا مذكينها. بعدين حنا أنا رحت البقالة أشوف في حلويات، لقيت حلوى حامضة، قلت لها مسكين نصور مقطع. لا شريتها، قلت يلا خلنا نصور مقطع. شرينا يلا. لا قبل ما نبدأ شوي. يلا الحين فاهم يلا. شوي خليه يفتح. خير ما بغينا. بصيدها. لا يوم جينا ناكل اللي وشو ناكل الأخضر ومعها بسرعة. يلا فاهم يلا 1 2 3. أكل. ويلي. أحس عشيوني. لا أكله. لما يا ويلي. مرة حامض هذا. ما أنصحكم تاكلونه مرة حامض. أنا راح. أنت ما راح. خلصنا. فالحين راح نلعب حجر المقص بدال ان كلنا. والعقاب ياكل ذي كلها. ايه طبعا غيرنا شو اسمه الضغط لانه سهل يعني كل شيء فيه سهل. فاهم يلا. اول شيء انا وفهد. فاهم بعدين انا راشد. اللي يفوز يجي له يلا. حجر رقم قص. الحين فهد. وحجرة وهي الحين انا اعتبر واحد يعني حجر رقم قص. الحين انا 1 واعتبار يعني اعتبار. انا 1 فهد 2 راشد 3 اعتبار. يلا. لا كلنا مع بعض. لا كلنا مع بعض. فالحين راح نسوي كلنا مع بعض. فيلا 1 2 3 حجر رقم قص. يلا حجر رقم قص. خلاص انت لا. خلاص انا كسرناك. حجر رقم قص. الحين انا فزت. طيب الحين هم اللي بياكلون. لا بقولنا. اي صح نسيت. الحين انا وش اسمه مباريتي. يلا تاكل. لا انا فزت. مباريتين. اي صح حجر رقم قص. الحين اخر مباراة بين
لا كلنا ليش؟ لا خلاص خسرت. ما ياكلها. انت انت. لا انا وياس ما تحدينا. الله يوم ما طلعت انت هديت ذا. اي يلا اكل هذول كلها 5 حبات. يلا دقيقة اخذها مع بعض. لا كلنا نلعب بس. دقيقة الحين يا حليل راشد في عنده 4 من الحمراء 4 وواحدة من الخضراء. فها لا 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 ما ماكل اصبر. ماكلها. احنا كنا جماعي يلا بسرعة حسن رقم قص. خسرتوني حسن رقم قص. انا اكلها خلاص. ايه خلاص الحين فهد هو اللي بياكل كل هذولي. ايوه يلا اكلها. انا باكل دي كلها. ايه. ما اركب انا يلا ما اسمع. يلا اكل. خلوني ننام ناقصة. انا بفتح ذي لك. لا عنها كلا واحدة. كل ثاني من دول. افتح. فبدال انهم هم ان فهد قاعد ياكل الخسران. ما تشوفون انا وش قاعد اسوي الحين؟ تلعب بالسلايم. العب السلايم. وريهم سلايم. المهم سلايمي هنا يتلزق. اصبر علي. كلا الاولى ما ادري متى بيخلص الثانية. والحمرة بعد مشكلة 4 حمرة. الحمراء هي تعال خليتها كلها. ورهم حقك. لا خليتها كلها يا عيال. حامض. فما صورنا لكم اسفين يعني. فبس هذا هو الفيديو. لا تنسوا لايك سبسكرايب اشتراك وكومنت وكل تعليق وكومنت وشير ونشر يا الله